عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصدقائي؟ عاملين ايه؟ معكم قناة العمل والحياة، والنهاردة قناة العمل والحياة جايبه لكم فكرة جديدة عن طريقة عمل مريالة. الادوات المطلوبة معايا مقص، ومعايا شريط ستان وابرة وخيط، ومعايا شريط تاني وده اللي هعمل به الحزام بتاع المريالة، ومعايا مشمع ده كان بواقي حافظة غسالة اوتوماتيك قديمة، وانا هنفذ بيه مريالة. ولو انت عايزة تجيبي مشمع جديد على حسب رغبتك انت. هبدأ معاكم بسم الله الرحمن الرحيم. هفرد الاول المشمع، انا قصته لكم قطع مربعة، وهبدأ اقصه لكم دوران من عند الكتف، ودلوقتي انا جبته معاكم، وبعد ما قصيته فردتها وجبت شريط الستان وقسته على الايدين وقصتهم قطعتين. انا هبدأ اخيطه. هجيب شريط الستان وجايبه خيط وابرة لونهم بامبا، لون شريط الستان عشان الخيط ما يبانش معايا، وهبدأ اخيطه. هبدأ اخيطه على الكتف، دلوقتي انا خلصت معاكم الكتف الاولاني، ودلوقتي هعمل معاكم الكتف التاني. هبدأ برضو خيطه، بدأت اثبته الاول ودلوقتي هبدأ اخيطه. طبعا انا جايبه الخيط والابره ولضماهم وببدأ اخيط معاهم. دلوقتي انا خلصت معاكم الدراع التاني، وهبدأ اعمل حزام الرقبة. هبدأ اجيب الحزام معايا وهبدأ اخيطه، بس هخيطه من ورا، هخيطه من ورا مش من قدام. هبدأ اثبته من ورا
دلوقتي خيطتها معاكم، ثبتها حلو قوي، وهبدأ اقصها واجيب الطرف التاني منها واخيطها برضو بنفس الطريقة بس لتحت. هبدأ اقصها معاكم الاول قبل ما اخيطها، وابدأ اخيط من تحت. دلوقتي كده انا انتهيت من خياطة حزام الرقبة، ودلوقتي هعمل معاكم حزام الوسط. هجيب الوسط بتاعي وابدأ اخيط معاكم. هبدأ اظبطه الاول، هبدأ اخيط معاكم حزام الوسط. لازم اخيطها جامد قوي واثبتها حلو. وهبدأ اخيط لكم من الجهة التانية، واثبتها كويس قوي بالخيط. دلوقتي انا انتهيت معاكم بعمل مريالة يدوي وباشياء بسيطة كلها من البيت، مكلفتنيش حاجة خالص. الحافظة بتاعتي القديمة استعملتها معاكم وده المنظر بتاعها. ودلوقتي اكون انتهيت من وده معاكم ظهرها، واتمنى تكون فكرتها يعجبكم.